أخطر مغامرة عملتها بحياتي كانت لهون، وما كنت بعرف إذا رح أرجع. في جبل بلبنان عليه أعلى قاعدة للأمم المتحدة بالعالم. هيدا الجبل أول مكان بتاريخ البشرية انبنى عليه معبد لعبادة إله واحد. وإذا أول مرة بتشوفني، أنا جاد دليل لبنان، مهمتي فرجي العالم شو في مخبى بهالبلد. وقررنا نوصل للقمة رغم إنه المنطقة خطيرة جدا. انطلقنا من عين إبل وكفينا باتجاه شبعة. تركنا السيارة حد مزرعة لبن وبلشنا نمشي. 17 كيلو طلوع و7 ساعات مشي، برد، تعب، و drones عم بتراقبنا كل الطريق. ووصلنا على جبل الشيخ، أكبر مصدر مياه بالشرق الأوسط، والمنظر مش طبيعي. وفوق القمة حتى جربنا نعمل سنوبورد، ويمكن نكون أول لبنانيين عملوها هون. وتفاجأت إنه على الجهة الثانية بانين ski resorts وأوتيلات، بينما هون على أرضنا بعدها مهملة. هيدا الجبل من أغلى الأراضي بالعالم، مي، تراب، وحياة، وهيدا المكان لازم يكون لإلنا. أنا جاد دليل لبنان.